كي كتشوفوا les sauces، خديت une soupe شربتها، ايوا عجبتني la sauce، زادوني صوص اخرى poisson. خديت cajou royal، داروا لي مشوي. نوريكم le restaurant comment il est، مزيونه تبارك الله، نقيه. donc جيت نتعشى هنا، كتكون ديما عامره، mais انا جيت شوية متاخره. voilà الحوت هين، نزومي عليه شي شويه، شتيوه جديد، كتهز الحوته من تما، ولا لا بغيتي friture de poisson كيديروا لك هما بوحدهم. voilà اعطيك الرضا، اعطيك الرضا. راه برع الحوت جا. حيد الفيديوهات الاولين. حيد حيد حيد، حيدت هذاك سميتو. voilà. بغيتي الراس عندك ياك؟ يعطيك voilà. voilà. كتختاروا نتوما اللي بغيتو، انا اختاريت هذا الحوت. voilà، ايوا راه ماشي فابور، كل حاجة بثمنها. المهم كي كتشوفوا عرفتي غزاله. ها هو انا دور لي الراس، انا بغيت الراس يدور لهنا. المهم ما علينا، انا غادي ندير لكم هكا وتشوفوها من هنايا. voilà pour une personne، pour une personne. Oui عرفتي مخيره، والله ما سخيت نخسر بعدا الصراحة الطبسيل. بسم الله، واو واو. الصراحة ما سخيتش نخسر الطبسيل، مديكوري مخير، مديكوري واعر. شوية د الملحه، شوف اخي، شوية د الملحه، شتيوه. هذا le pageot royal، une salade pommes de terre، chou-fleur، بطاطا، زيتون، خيار، مطيشه، le riz تا هو فيه le calamar. شتيوه le riz avec le poisson calamar. عرفتي مخير. وخص ال soupe de poisson كليت هي الاولى، كان فيها الجوع، كليت هي جوج طباصل، هي جوج طباصل ديال الصوص. دابا فلفله شويه. شكرا، يعطيك الصحه. voilà و le prix raisonnable، الصراحة le prix raisonnable، ما تاكلش بيه برا حتى ساندويتش، يعني ساندويتش مخير. voilà. عرفتي تبارك الله الدراري ياكلوا فيها بزاف الناس، راه حوته فيها تقريبا كيلو ولا شنو. C'est le pageot royal. شوية انا حسن من friture de poisson. friture de poisson كيديروا ال sole والميرنا وال crevettes وال calamar، mais مقلي. انا قلت ناخذ هادشي مشوي. واو، نعصر شوية الحامض. voilà voilà، شتي كنعصر حويمط. Voilà. Donc, on est le dimanche 20. اللي بغى ياكل الحوت ما كاينش ما احسن من الجديدة الصراحة. انا درت وختمتها بالجديده، الحوت جديدة. كناكل في بلايص اخرين الحوت، ولكن ما كيجينيش بحال هنايا جديدة. donc من بعد اللي بغاني سميتو على المحل، راني نقول لي المحل فين. voilà عجبني وصافي، لان الناس مصوابين وصافي، راكم عارفين اختكم انايا انا ما كندير لا publicité فابور ولا ما يحزنوا، كاين شي حاجة فابور هنا، غير بغيت نتقاسم مع الاخوات. اللي حصل هنايا يعرف فين غياكل، parce que déjà كليت في قناة اخرين mais ما كانش مزيان، ما كانش زوين. ما شاء الله فلفله. شويه، شي كلهم شوي. الناس ديال الحميه، الريجيم. هذه صوص سخونه حارة شويه، وهذه الصوص باردة. هذه السلطة مطحونه هكا ولكن حاره. انا كتعجبني هذه la sauce الحاره. ها انت اش غادي ندير فيها la sauce الحاره؟ ندير فيها طريف ديال الحوت وكان c'est bon. والخبز كيجيبوا ربعه الخبزات، خبزات غمستهم انا في الحار الاول، وعاود ملي وجد الحوت جابوا لي الحار الثاني. voilà، ما بقى لي الا نقول لكم bon appétit. ما شاء الله الرحمن الرحيم، اللهم زيدها نعمه، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. نشوفوا الشيفلور كله sauté، واحفظها من الزوال، حلالا طيبة برزقي. شو تبارك الله خير قداش ما ضحكنا على حد فيها، ما سعينا ما والو، ما نصبنا على بنادم. اللهم زيد وبارك في ذلك، حلالا طيبة. نبقى انا نسد باش ناكل على خاطري. نسيت كاع ما قلتلوش يحيد القشره، عرفتي دوك هاد القشرة التحتانيه هادي اللي ça dérange. لا خصني باش حيت شاده بيد وتندير بيد، normalement خصني نحيد ال portable وناخذ الموس والفرشيطه باش نقدر نحيد الجلدة على الحوت. خصني ندير attention parce que حتى الشوك شتي كي كندير لها انا. كيجي واعر مع الحروف. بنين. عرفتي الحوت frais ملي يكون غادا خارجه غادي نقربو ونوري لكم جديد، وغاطسينو كله في الثلج، مخلين غير الراس فوقاني مع الدخل مع تشهيتو. كاينين les huîtres تبارك الله خوتي، هاد الحوته راه ياكلوا فيها شحال من واحد وواحد. ها عاوتاني باقي ما كملتش النص ديالو وشبعت، حيت سبقوا لي ال soupe و les sauces مع الخبز. والله ما درت ال goûter، قلت باش ننام، شربت غير اتاي بالشيبه، قلت ما نديرش حتى شي، وخليت الماندرين، قلت ما ندير حتى شي حاجة تنزل ناكل الحوت. ايوا بنو بطوطة اليوم في الجديدة، غدا الله اعلم. انا راه قلت لكم الانسان يقدر يتغدى في قنت ويتعشى في قنت ويفطر في قنت اخرى. وسائل النقل كتقرب كلشي، تكنولوجيا. المهم bon appétit اخوتي، ناكل على راحتي. الى اللقاء، قاسمت معكم وصافي.